حبايبي شو اخباركم؟ طبختنا اليوم هي البطاطا المسلوقة. شوفي اذا استوت البطاطا رح نشكها بالسكين. شوفوا دخل عنا. مع بعد ما صارت البطاطا المسلوقة عنا شرحنا بصلتين هون ورح نقليهم زيت زيتون ورشة ملح. هاي عنا بسموها قلية، ما بعرف عنكم شو بيسموها، اكتبوا لنا بالتعليقات انتو شو بتسموها. وهلا رح نضيف عليها زيت الزيتون. كمان رشة ملح. هلا رح نقلب، حنقلبها ونحرك القلية عنا لحد ما تستوي تصير شقرة، لانه هاي بنضيفها فوق البطاطا بس نتبلها. هلا نشوف لبين ما رح تصير. رح اقشر البطاطا. نحط ملعقة، هلا رح نحط ملعقة فلفل صغيرة، ملعقة كمون كمان صغيرة، وحتى بهارات قد ما بدكم فيكم تحطوا حسب ما انتم بتحبوا. البطاطا بنحط لها كل شي. هلا كمان رح نحط لها زيت زيتون. لما تكون غنية بالزيت الزيتون اكيد رح تطلع اطيب. ملعقة ونص ملح، بس حسب الكمية اللي عندكم طبعا. هلا يا جماعة رح نعجنهم مع بعضهم. مع القلية صارت معنا جاهزة وصار لونها اشقر. هي ما بعرف شو تسموها عندكم، بس بنحطها على وش البطاطا بتعطي طعمة كتير طيبة. وسكبنا البطاطا رح نحط لها القلية على وشها. هلا صار معنا هيك طبق البطاطا جاهز، وألف صحتين وهنا مع قلبي وقلبكم. نحط له رش. هلا رح نحط كمان زيت بلدي على الوش.